السلام عليكم خوتي. فضيحة من فضائح تبون، المتسبب الوحيد فيها هاي ليك. هذه البالوعة جا تبون هو اللي قلع الغطاء تاعها وداه باعه لبو الحديد. نعرف الشيطان يا جماعة، بركا ما تشكلوا علينا، كل واحد يسقم روحه وكل واحد يؤدي الدور تاعو كما ينبغي.